اهلا وسهلا بيكم في المحاضرة الاولى او رقم 1 في كورس ال HTML. لغة ال HTML اتطورت خلال الفترة اللي فاتت كتير جدا لحد ما وصلنا للاصدار رقم 5 او HTML5. هنتكلم النهاردة عن تكوين الصفحة. صفحة ال HTML بتتكون من ايه؟ اولا صفحة ال HTML بتتكون من تاجز او الوسوم او علامات. ايه هي التاج بتاعت ال HTML؟ هي عبارة عن علامة اصغر من بالانجلش، والتاج نفسها او اسم التاج، وبعدها علامة اكبر من، زي ما احنا شايفين قدامنا. تاج اسمها ليبل، قبلها علامة اصغر من، وبعدها علامة اكبر من، دي اسمها تاج. انواع التاجز، في عندنا نوعين من التاجز، في سيلف كلوزنج وفي اوبن وكلوزنج تاج. السيلف كلوزنج زي ما احنا شايفين مثلا انبوت قدامنا كده، دي بتبقى هي التاج نفسها وشكرا على كده، مفيش اي كونتنت جواها. اما بالنسبه للاوبننج وكلوزنج تاج زي ما احنا شايفين ليبل، بيبقى في الاوبننج تاج هي التاج العاديه، والكلوزنج تاج هي نفس التاج لكن في زياده عليها السلاش، والكونتنت بتاعنا او المحتوى بتاعنا بيتحط ما بينهم. الصفحة بتاعتنا بتتكون من ايه؟ صفحة ال HTML الاساس بتاعها بتتكون من اول حاجة لازم بعرف البراوزر او المتصفح نوع اللغة او لغة البرمجة اللي انا بستخدمها، سواء كانت HTML سواء كانت XML XHTML، والاصدار بتاعها. بالنسبة لل HTML5 بنكتب دوك تايب في اي صفحة HTML، هي اللي بتعرف المتصفح اصدار اللغة اللي احنا بنستخدمها ايه. بالنسبة ل HTML5 بنكتب دوك تايب HTML. لو بصينا على الاصدارات السابقة او باقي يعني انواع مختلفة او صور مختلفة للدوك تايب، هنلاقي HTML 4.1 بالشكل اللي احنا شايفينه. وفي الوقت ودي زي ما احنا شايفين ستريكت، يعني بنقول انه لازم تلتزم بالمعايير بتاعه HTML 4.01. وفي الترانزيشنال او اللي هي كانت في الوقت الابجريد من HTML 3 ل HTML 4، فاستخدمنا لوس او ان هو ما يدققش قوي لو لقى في عدم التزام بالمعايير. في عندنا XHTML او الاكستنسبل هايبر تكست مارك اب لانجويج، برضو فيها نوعين. ده بالنسبة للدوك تايب تاج. تاني تاج بتيجي عندنا هي ال HTML. ال HTML دي اللي بتحط فيها المحتوى بتاع الصفحة كله، يعني باقي الصفحة بتاعت ال HTML كله بيتحط في HTML. بتيجي بعد كده الهيد دي او السكشن اللي هو اللي اسمه هيد او الراس، يعني هي الجزء اللي في صفحة ال HTML ما بيتعرضش، ما بيظهرش في الصفحة، لكن بيبقى فيه ميتا تاجز او الميتا داتا بتاعت الصفحة، زي مثلا عنوان الصفحة اللي بيظهر في التايتل بار في البراوزر. ممكن نحط فيها اسم الكاتب بتاع الصفحة بس مش هيظهر، انما السيرش انجن او محركات البحث تعرف تدور عليه. ممكن نحط فيها تصنيف للصفحة، يعني مثلا الصفحة دي بتتكلم عن البرمجة فنكتب الكاتيجوري بروجرامينج. ممكن نحط فيها الستايلز او الكاسكيد ستايل شيت، الالوان، نوع الخط، الخلفية بتاعت الصفحة او بتاعت اي حاجة، او نعمل لينك ل CSS فايل. ممكن نحط فيها نصوص برمجية من جافا سكريبت مثلا، او نعمل لينك لملف جافا سكريبت زي ما هنشوف في كورسات تانية، او في الليفل 3 في الكورس بتاعنا هناخد لمحة عن الموضوع ده سريعا. بيجي بعد كده بما ان احنا عندنا هيد فاكيد فيه بادي، ودي التاج التانية اللي بتيجي بعد الهيد اللي هو البادي. البادي ده بيحتوي على كل ما هو يظهر في الصفحة، او الحاجة الاليمنتس اللي هتظهر في الصفحة بتبقى محطوطة في البادي. اتفقنا هيد ما بيظهرش لكن البادي بيظهر.
ممكن احط عنوان، ممكن احط قطعة باراجراف، ممكن احط صورة، ممكن احط جدول. اي حاجة انا عاوز اظهرها في الصفحة هي بتظهر في التاج داخل البادي. واخيرا الفوتر في الاخر هو برضو بيظهر في الصفحة، لكن استخدام كلمة فوتر او تاج فوتر هو الهدف منها سيمانتك اكتر منها فانكشنال. سيمانتك يعني تنظيمية، ان انا بنظم الصفحة عشان لما السيرش انجن او محرك البحث يدور على الصفحة يعرف انه الداتا اللي هو هيقراها دلوقتي هي موجودة في الفوتر، مش داتا في صلب الموضوع، انما ممكن يكون فيها اسم الكاتب، تاريخ الكتابة بتاع المقال، الكونتاكت، الايميل، التليفون الى اخره. وزي ما احنا شايفين قدامنا كده ده شكل بسيط لصفحة دوك تايب وال HTML، بعد كده الهيد والبادي والفوتر وال HTML. سؤال: هل انا اقدر احط البيانات اللي احنا قلنا عليها في الفوتر جوه البادي؟ ممكن، لكن يفضل لا. اذا انت عاوز تخلي الصفحه بتاعتك تظهر في نتائج البحث كويسه، يفضل في اللي هي السيو او سيرش انجن اوبتمايزيشن، يبقى الافضل ان انت تحطها في الفوتر. بالنسبه دلوقتي هل ممكن اكتب اي محتوى بدون تاج؟ نظريا او عمليا هينفع تكتب، هيظهر المحتوى، هتكتبه في اي حته في الصفحه بدون تاج هيظهر. لكن ده هيبقى فيه مشكلتين. المشكله الاولى ان انا المحتوى اللي انا حطيته بدون تاج مش هقدر اتحكم فيه. اذا انا عاوز اعمل له ستايل مش هعرف. اذا انا عاوز اتحكم فيه بالجافا سكريبت، اغير المحتوى بتاعه، اغير الحجم، احرك، اغير مكانه، اخفيه، اظهره، مش هقدر طالما ان انا مش حاطه داخل تاج، فمش هقدر اتحكم فيه. والمشكلة التانية هي برضو السيرش انجن اوبتمايزيشن او السيو، ان انا مش هقدر السيرش انجن لما تيجي تعمل كراولنج او تدور على الصفحات، هي لما تشوف تاج اسمها تايتل، هي عارفة انه ده تايتل يعني عنوان، فعارفة انه اللي جوه التايتل ده العنوان بتاع الصفحة. لكن لما اكتب العنوان في مكتوب كده وخلاص بدون تاج، السيرش انجن بالنسبة لها كلمة لوج ان اللي احنا شايفينها دي كلمة وخلاص، لكن تندرج تحت انهي بند هي ما تعرفش. التاجز بتاعت ال HTML اللي احنا هندرسها دي هناخدها على مدار الكورس، هناخد تقريبا كل التاجز اللي موجودة في HTML5. هل ممكن استخدم تاجز غير التاجز اللي احنا هندرسهم؟ يعني ممكن انا اعمل تاجز من اختراعي، يعني كاستم ميد تاج؟ طبعا ممكن، لكن في الحالة دي هي بتتسمى اللغة اللي احنا شغالين بيها بتتسمى XHTML. ولازم نعرف حاجتين: احنا ممكن نشتغل عادي XHTML، ولكن في هذه الحالة بتبقى ستريكت، يعني لازم التزم بالمعايير. بمعنى اخر، لو انا كتبت اي نص او اي كلام بره تاج مش هيتقبل. لو انا كتبت التاج بفورمات مختلف او بشكل مختلف هيبقى ايرور بالنسبة لي الى اخره. هنبقى نتكلم في محاضرة مرة تانية عن الفرق ما بين ال HTML وال XHTML، لأنه هي ستيل مستخدمة طبعا، اللي هي ال Extensible Hypertext Markup Language. شكرا ليكم. هنبتدي دلوقتي في القسم الثاني من المحاضرة التطبيق العملي على اللي احنا عملناه. هنعمل أول صفحة لينا. دلوقتي هنطبق اللي احنا خدناه في المحاضرة الجميلة بتاعتنا او الصغيرة بتاعتنا. احنا فاتحين قدامنا فيجوال ستوديو كود، والصفحة بتاعتنا في انترنت في جوجل كروم. هنبتدي نكتب اول تاج بتاعتنا وهي الدوك تايب. زي ما احنا شايفين قدامنا اهو، اللي اتكلمنا فيه في المحاضرة اللي فاتت، انه الكود اديتور بيسمح لنا او بيدينا ميزة الاوتو كومبليت، او ان هو بيدينا اقتراحات على احنا ناويين نكتب ايه.
فلو جيت عملت علامة التعجب فهو على طول مفيش غير التاج اللي هي دوك تايب. فهقول له اوكي دوك تايب HTML، وهو اوتوماتيك حط ال HTML على اعتبار ان انا بستخدم احدث اصدار وهي HTML5. هنعمل سيف وريلود للصفحة. مفيش حاجة ظهرت طبعا، لكن لو شفنا فيو سورس هنلاقي ان هو جاب لي السورس كود بتاع الصفحة مكتوب فيه دوك تايب دوت HTML. دوك تايب HTML. هنيجي التاج التانية بتاعتنا HTML، برضو اقترح عليا اللي هيتكتب، مفيش مشكلة خالص. ده كده المحتوى بتاع الصفحة كله هيتحط في HTML. هنبتدي بعد كده نحط تاج هيد وتاج بادي. زي ما احنا شايفين كده الموضوع بسيط خالص، وبسيط لان احنا بنستخدم كود اديتور. واخيرا هنحط فوتر بتاعنا. ريلود للصفحه هنلاقي مفيش حاجه ظهرت طبعا، لان احنا ما كتبناش اي حاجه، مجرد احنا عملنا التقسيمه بتاعه الصفحه. وعشان نحس ان احنا المحاضره جميله هنيجي في الهيد هنا نحط تاج هندرسها المره الجايه اسمها تايتل، اللي هي عنوان الصفحه. هنكتب ماي فيرست بيج مثلا، ولما نعمل ريلود هنلاقي اللي اتغير بس التايتل بتاع الصفحة في التايتل بار او في شريط العنوان، لكن الصفحة نفسها ما اتكتبش فيه حاجة. ولو شفنا السورس كود بتاعها هنلاقي موجود نفس اللي احنا كاتبينه. لو جينا في بادي وكتبنا مثلا h1 او header 1، هنقول my first page. اوكي كده ظهرت قدامي زي ما احنا شايفين الهيدر كبير. طيب لو جه حد قال لي هنيجي في الهيد هنا هنكتب اي كلام ومن غير تاج ونشوف، هنلاقي ان هو ظهر. ليه؟ لان يعني احنا اتفقنا هيظهر، لكن في الاخر انا مش هقدر اتحكم فيه. لو جينا بصينا هو مش محطوط جوه تاج هيد، لكن هو في نفسه هو في حد ذاته ما اقدرش اتحكم فيه لوحده. ولو كتبت بره ال HTML خالص برضو هيظهر، لكن هيبقى خارج عن السيطرة بتاعتي تماما زي ما احنا شايفين، ما اقدرش اتحكم فيه خالص. يبقى بالشكل ده اللي احنا عملناه، هي دي اول صفحة لينا. المرة الجاية هناخد ايه الميتا داتا اللي بتتحط داخل هيد، ودي مهمة جدا في اي صفحة HTML، وهنشوف ده في المحاضرة الجاية ان شاء الله. شكرا لكم على وقتكم. يا رب تكونوا استفدتوا من المحاضرة دي، هي صغيرة لكن هي المدخل لل HTML بتاعنا، لكورس ال HTML بتاعنا. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل ما هو جديد.